صعبة جدا لمصلحة الشباب. بالحسيني عبد النور بن عيادة، خطيرة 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 خطيرة، جول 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 جول. بن حمودة بالراس يوقع هدف الأسبقية، يمنح الأفضلية، يسجل أول أهداف المباراة. كانت تلوح خطيرة منذ البدايات لأن المساحة كانت كبيرة. ألقاب تاريخية لا تنسى ولا تغادر المخيلة. التوزيع داخل منطقة الجزاء قوية من قبل اللاعب بن خماسة، ولكنها اصطدمت بدفاع الشباب. لا زالت داخل منطقة الجزاء. ماذا هناك ماذا هناك؟ يشير إلى ركلة جزاء أيوب، وتركيز أكبر من قبل فريد شعال. أيوب غزالة، جول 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 جول. التعادل لمولودية الجزائر بواسطة أيوب غزالة. الكرة في جهة والحارس في جهة. سجل عندك عاجل. المولودية تعود إلى أجواء المباراة بعد 30 دقيقة من المتعة. هل كنت راضي على أداء الشباب في المرحلة الأولى أو لا؟ نفس السؤال بالنسبة لموكوينا. كرة بالوزدادية داخل منطقة الجزاء، خطيرة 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 للشباب. نوفل خاصف، جول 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 بقوة كبيرة جدا. سجل نوفل خاصف أهداف الشباب، مانحا الأسبقية، مانحا الأفضلية في الشوط الثاني. مثير من جانب عناصر فريق شباب الوزداد في بداية قوية جدا. أحمر العاصمة يتوهج بثاني الأهداف. تحسم الأمر في حسبت التسلل على أظافر وليس على أصابعها. الخلفي للمولودية، تدخل هنا وجود يعلن عنها المباراة بطاقة على عبد النور بالحوس. حتى عبد النور يعني شاهدوا كثيرا اليوم. نعم لم يظهر كثيرا فعلا، هو من اللاعبين الكثيرية الظهور. ممكن جدا بطاقة حمراء في هذه الكرة الماضية، لأن عبد النور بالحسيني لم يتمالك نفسه وقدمه اتجهت مباشرة للاعب. ليس هنالك صفراء، طرد وبطاقة حمراء بشكل مباشر. يمشي بالكرة أيوب، كرة أمامية الآن بالراس. صاليو بانغورا يتفوق بالراس، خطيرة جدا داخل منطقة الجزاء، خطيرة، جول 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 جول. القناص مفزع الحراس عاد إليكم من جديد ليدرك التعادل في حدود الدقيقة 90 من زمن مجريات هذه المباراة. بانغورا يتمكن من تعديل الكفة والنتيجة لمصلحة عناصر مولودية الجزائر. لم تنتهي، لم تحسم بعد. جاء بانغورا من بعيد وجانب دفاع المولودية. الكرة الثانية يشتتها بعيدة. بن عيادة باتجاه بن زيد داخل منطقة الجزاء، استلم خطيرة، جول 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 جول. فعل الشباب من جديد بواسطة المدافع الذي كان مهاجما في اللقطة الماضية. يوسف في اللقطة الماضية العوافي دون ثالث أهداف الشباب من كرة ثابتة لعبت داخل منطقة الجزاء. التحضير كان رائعا والمتابعة كانت كبيرة، والشعال يقول نلعب بتركيز كبير لغاية اللحظات الأخيرة. الشباب وثالث الأهداف، هدف غالي جدا وثمين داخل منطقة الجزاء. حضرت، وصلت إلى المدافع، والسؤال المطروح ماذا كان يفعل قلب الدفاع في الهجوم في اللقطة الماضية؟ بن زيد فعل كل شيء، حضر ليوسف، سددها يوسف، سجلها العوافي، مانحا الأسبقية مجددا لأحمر العاصمة فريق شباب الوزداد. 3 أهداف مقابل هدفين لمباراة لا تريد أن تنتهي، لفرجة ومتعة لا تريد أن تزول، لقمة كروية أوفت بالوعود فوق أرضية الميدان. ستصنف ضمن المباريات التاريخية بين الشباب والمولودية التي لا تنسى ولا تغادر المخيلة. يا أنيس مزيان، ربع
لا فرحات يبحث عن التمرير باتجاه حليمية. ضاعت هذه الكرة وتحولت في الهجمة المعاكسة الخطيرة جدا والصعبة باتجاه لطفي بوصوار. يخرج أليكسيس قندوز ويبعد الكرة الماضية باتجاه بنزيد.